السلام عليكم يا شباب، كنتمنى ان عمركم كلها تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. وليداتي دابا عاد كنت جالسه يلاه جالسه نتغدى، ووصلني واحد المساج زوين في انستغرام قريته وعجبني الحال، وقلت غادي نوض نصور لكم دابا الفيديو. الو دابا هذا غنصيفطو في واتساب، جو سي با واش نصيفطو في يوتيوب ولا لا، ولكن غنحطو في واتساب. سي بون. دونك نشرح لكم تذبذبات القصريه في دارة ار ال سي. هاد الدرس اللي خايفين منه بزاف ديال الناس، ودرس سهل وصعيب. دونك انا قررت باني ما نعطيكمش كلشي. شنو نعطيكم داكشي اللي تحتاجو في لي كونكور، اللي كيتحطوا كوم دي كيستيون في الكونكور. داكور. دونك اول حاجه نعرفوها هي انكم خصكم تعرفوا لي الممانعه. شنو هي الممانعه؟ الممانعه انتم سي بون. الممانعه هي انها تعميم المقاومه. صافي، تعميم المقاومه وصافي. المقاومه هي ريزيستانس، كيكون وحده ديالتها هي الان. خصكم تعرفوا هادو اللي نعطيكم دابا هما اللي خصكم تعرفوا، ني بلوس ني موان. صافي. خصكم تعرفوا بان الممانعه المكثف، ممانعه المكثف هي انه 1 sur سي اوميغا. ممانعه الوشيعه البوبين هي زد، هي ال اوميغا. دونك ديما تكون اوميغا، سوا هنايا سي حيت عندي المكثف، هنا عندي ال حيت عندي الوشيعه. الممانعه ديال الريزيستانس يعني المقاومه هي نفسها، دونك زد هي ار. صافي. دونك انا عندي ثلاثه د لي كا، عقلوا عليهم. عندي ثلاثه د الحالات. عندي الحاله ديال الممانعه في حاله ار ال، الار سي والار ال سي. هادو اللي كنعرف انا، يعني انا كنقسم نقلب على الممانعه المكافئه. نحاولوا نخدموا دابا، نحاولوا نخدموا دي زيكزامبل، دونك ما نكثرش من الهضره. الممانعه المكافئه، دونك انا كنعرف 3 كا فاش كتكون عندي الار ال وعندي الار سي وعندي الار ال سي. هادشي اللي كنعرف على التوالي. كونديسيون على التوالي، حداو معايا الا كانوا على التوالي فقط. صافي. خصكم تشدوا معايا واحد الحاجه، بان زد كتساوي ليا لا غاسين ديال ار او كاري بلس شي حاجه او كاري. هذه قاعده خصكم تشدوها معايا. دونك في هادو كاملين نجي ندير لكم الممانعه المكافئه. شنو هنا نزيد نديرو لا غاسين ار او كاري بلس شي حاجه او كاري. هنا شنو غاسين ار او كاري بلس شي حاجه او كاري. ما تخرجوا تكونوا حفظتوا. صافي. يلا زد كتساوي ليا شنو لا غاسين ار او كاري بلس شي حاجه او كاري. سي بون. دونك هنايا شنو غنديرو؟ عندي الار ال يعني عندي ريزيستانس، ها الار ديالها زد ار هي الار نفسها كي قلنا هنايا. عندي ال شنو هو ال؟ ها هي ال اوميغا. دونك غنعمر هذا الفراغ ب اوميغا. غتملؤوا الفراغات وصافي. غنشوف الار سي. الار ها هي باش نعمر هذا الفراغ. عندي هنا السي. شنو هي الممانعه المكافئه ديال المكتف؟ هي 1 sur سي اوميغا. ها هي. عندي هنا ار ال سي، ار ال سي. دونك شنو كندير هنايا؟ ال درنا ال اوميغا، هنا عندي سي درنا 1 sur سي اوميغا. دونك هنا ار ال سي كنديروا لها ار ال سي. دونك انني كنبدا بالال، دونك هي ال اوميغا، كندير واحد الموا. دونك سي شنو هي 1 sur سي اوميغا. صافي. كلهم ال اوميغا، سي 1 sur سي اوميغا. عندك ار ال سي، ما كنقولوش ار سي ال، ما هي واخا هو مصطلح، ولكن فقط كان ديما كنتداولوا ار ال سي. تدوروا القصريه في دارة ار ال سي. دونك انا كنسبق ال، دونك نسبق الممانعه المكافئه ديال الوشيعه عاد موراها ديال الكوندنساتور. سي بون. دونك هادو نكونوا متفقين عليهم. خصنا نجيو نعرفوا واحد الحاجه، بانه او افيكاس. هادو كيتطلبوا منكم فقط هي او ماكس سور راسين دو 2. الاي افيكاس هي او ماكس، هي اي ماكس سور راسين دو 2. دونك هنا تطلب منكم الكورون ولا هذا شي حاجه سميتها افيكاس، هي ماكس سور راسين دو 2. طلبوا مني الاو افيكاس، غندير هنا الاو هنا ندير الاو. طلبوا مني الاي، غندير هنا الاي وغندير هنا الاي. اتفقنا. دونك انا كنعطيكم باش تحفظوا تخرجوا من هذا الفيديو حافظين. يلا ندوزو لي كان اللي كيتحطوا لنا، بعد ما ضبطوا لي هادو نوطيو هادو عافاكم باش اننا ندوزو لي كان اللي كيتحطوا لي. ما نعطيكمش كلشي، كنعطيكم الخلاصه شنو كاين في هادشي كامل. شنو هو الملخص اللي خصكم تعرفوه واللي تخرجوا به. فعطبا نعطيكم واحد بوليكوب فيه 5 ولا 7 الورقات. دونك الخلاصه باش تخرجوا من هادشي، سمعوني.
الهدف ديالنا هو اننا نعرفوا واش الاو والاي على توافق في الطور، واش الاي كيتقدم او كيتاخر على الاو. هذا هو الهدف ديالنا، نعرفوا الاي والاو، نديروا فرق هاد الاي والاو. صافي، واش الاي كيتقدم على الاو او لا الاو التوتر كيتقدم على التيار او لا هما في توافق بجوج. ثلاثه الحالات كاينين، الحاله الاولى، الحاله الثانيه، فهاد او كاينه الحاله الثالثه. باش انا نعرف عندي واحد في هي اللي كتقول لي واش هو على تقدم او لا على تاخر. هادشي ما كيهمناش، هادشي كيتقرا في سونس مات وكنخدموا به. اللي كيهمكم في لي كونكور شنو كيعطيونا؟ كيعطيوكم سي وكيعطيوكم ال وكيعطيوكم ار، وكيقول لك واش هذا على تقدم في الطور على تاخر في الطور ولا. انا نوريكم الكونكور اللي عطيتكم البارح. هاو قال لك السؤال: تتكون الدائره مثاليه من العناصر الاتيه مركبه على التوالي. فهم على التوالي، علاش قبيله قلت لكم انها على التوالي؟ والشيعه معامله تحريضها السعه والمقاومه. نركبها على تركيب بتوتر الاو بواسطه جهاز امبيرمتر. قال لك واش هاد التيار على تقدم في الطور بالنسبه للتوتر، التيار على تاخر في الطور بالنسبه للتوتر، التيار على تاخر في الطور، وهي غاده. داكو دونك اللي كيقول لك بانه واش كيتحط تدريب القصري بدرجه اخ ال سي في الكونكور في الميديسين؟ وي هو كيتحط. دونك اجي نشرح لكم هادشي كيفاش هذا، هو بسيط وسهل. الحاجه اللي خصكم تعرفوا لي، خصكم تحسبوا لي الذات اللي هي او افيكاس على الاي افيكاس، اللي هي الاو ماكس على الاي ماكس. صافي، اللي هي كتساوي ليا بما ان او افيكاس على الافيكاس اللي كتساوي لي هذه لا راسين ديال ار او كاري بلس ال اوميغا موان 1 sur سي اوميغا او كاري. سي بون. انا الا جيت حسبت هاد الضو اللي هي او افيكاس على الاي افيكاس، الا جيت حسبتها صافي هنلقى دو كا. سوا هاد الضو كتساوي ليا ار اللي عندي، يعني انه كنجي كنخدم كنلقاها هي الطو كتساوي لي الار، او لا سوا طو كتساوي لي راسين دو ار. الا كانت هاد الطو كتساوي لي الار فانا كنقول بانها دائره مثاليه، وكنقول بان الاي والاو على توافق في الطور. الا جيت ولقيتها هكا كنقول عندي دو كا: سوا تكون دائره كتافيه وتكون اي يتقدم في الطور على او، وسوا تكون دائره تحريضيه وتكون عندي او هو اللي كيتقدم على اي. دونك هادو هما اللي كاين عندي، خصكم تضبطوهم لي. نجيو باغ اكزومبل هذا نخرجوه. عطيوني كيفاش كنخدم الميكانيك الدراري هاد الصباح نخدموهم لمسه بريبا بوغ الناس اللي ما كتطلع لهمش لاباج. يلا اجي نخدمو هذا. بسم الله. قال لك ها نتوما شفتوا هادشي، دابا من التالي شنو غنجيو؟ قال لك واش هما على توافق على تاخر على هادشي. شنو قلنا حنا؟ كنحسبوا طو شنو هي الاو افيكاس على الاي افيكاس، اللي هي شنو الاو افيكاس؟ شنو هي الاو ماكس على الاي ماكس. انا عطيني او، الاو دو تي عطيني هي 100 جذر جوج سينوس اوميغا تي. دونك هي فين الاو ماكس؟ الاو ماكس كتساوي ليا 100. سي بون. دونك الاو ماكس هي 100 على ياش بالفولت بيان سور على الاي ماكس. الاي ماكس عطيني هما 5، هي 5. صافي. دونك 100 هي 10 في 5 في جوج. 100 هي 10 في 10. الناس اللي ما كيعرفوش يحسبوا 100 هي 10 في 10. نفككو غير وحده هي 10. هاد ال10 هي 5 في جوج صافي على 5. دونك بقات لي 10 في جوج اللي هي 20. خرجت لي طو
كتساوي لي 20. وقف هنا. انا شنو قلتي لنا؟ لا قلتي لنا باللي كنحسبوا طون سو تعطيني راسين دو ار سو تعطيني ار. هاد ال20 اللي خرجت لي انا عطاتني طون كتساوي لي 20. انا عندي الار شنو هي؟ كنمشي نقلب على الار كتساوي لي 20. دونك هاد طو شنو خرجت لي؟ كتساوي لي الار. الوغ شنو هو حسب القاعده طو ايكال ار؟ دونك اداره مثاليه. دونك اي و او على توافق في الطور. الاي والاو على توافق في الطور. الوغ هنجي لهنا وهنقلب. تسير على تقدم في الطور فو، تسير على تاخر في الطور فو. كنقلب انا علاش على ان تكون الاي والاو على توافق في الطور. فين هي توافق في الطور؟ هاي. دونك لا بون ريبونس هي دي. هذا هو التدريبات القسريه بدرجه ار ال سي بكل بساطه وسهوله. درس لي هو ساهل وبزاف الناس كيخافوا منه، دونك ما عرفتش علاش كتخافوا منه، بالعكس هو ساهل وبسيط. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. والله يعاونكم ونهاركم مبروك. شكرا بزاف على الكومنتات ديالكم الزوينين بزاف. نهاركم مبروك.